السلام عليكم. اهلا في جيزة الهاند ميد. فيديو النهاردة هشتغل شنطة كروشيه بغرزة الصدفة. هستعمل معاها خيط خيش على فتلتين. هستخدم حوالي 550 جرام من الخيط، وهستعمل معاه إبرة رقم 5.5 ملي. القاعدة هستخدم معاها بوري عشان أدعمها. هستعمل خيط السنارة مع إبرة كنفا عشان أخيط البوري في القاعدة. هحتاج إبرة تنظيف وعلامات. هبدأ بالقاعدة بتاعت الشنطة، بس قبل ما أعمل عقدة البداية هسيب من الخيط حوالي 1.10 سنتي. هعمل هنا عقدة البداية. بعدين هعمل سلسلة من مضاعفات رقم 6. عملت 24 سلسلة. هحط علامة على آخر سلسلة عملتها. هبتدي السطر الأول، هسيب أول سلسلة، هدخل في السلسلة التانية وهعمل غرزة حشو، وهكمل بقية السلاسل غرز حشو لحد ما اوصل لآخر سلسلة. وصلت لآخر سلسلة في السطر، هعمل فيها 5 غرز حشو، وهحط علامات على الغرزة رقم 2 والغرزة رقم 4. الغرزة رقم 2، تلاتة، الرابعة هحط عليها علامة، غرزة رقم 5. هكمل بقية السطر غرز حشو لحد ما اوصل للماركر. عملت غرز حشو على الجنب التاني كله. هاجي عند الحلقة اللي فيها الماركر، هعمل 4 غرز حشو، وهحط علامة على الغرزة رقم 2 والغرزة رقم 4. اتنين، تلاتة، والرابعة. هقفل دلوقتي السطر الأول. السطر الأول هو الوحيد اللي هقفله في أول غرزة في السطر، بقية السطور هقفلهم في تاني غرزة. عندي هنا دول الحلقتين بتوع أول غرزة في السطر الأول. هدخل الإبرة تحت الحلقتين من الظهر، والحلقة دي
هسحبها لورا. هرجع تاني ادخل تحت الحلقة دي وهدخل الابرة في الحلقة اللي ورا اللي لسه سحباها، وهشد الخيط، هسحب خيط واعديه من كل الحلقات اللي على الابرة، وبعدين اعمل سلسلة كده. طلعت للسطر الجديد وعملت اول غرزة حشو، لكن لسه ما عملتلهاش الحلقتين، هعملهم وانا بقفل السطر. هبدأ دلوقتي في السطر التاني، هعمل غرز حشو على الجنب كله لحد ما اوصل للماركر. هنا عملت اول غرزة، مش هدخل تاني في نفس الحلقة دي، هدخل في الغرزة اللي بعدها. الغرزة اللي فيها علامة، الثلاث غرز دول هيبقوا هما غرز التزايد. هعمل في كل غرزة منهم غرزتين حشو، وهعلم اول غرزة اشتغلها واخر غرزة اشتغلها. اول غرزة هعمل حشو واعلمها، هدخل تاني في نفس المكان واعمل غرزة حشو تانية. الغرزة اللي بعدها هعمل فيها غرزتين حشو، اول واحدة والتانية. اخر غرزة اول غرزة حشو، ودي الغرزة التانية، وهحط عليها علامة. دايما بحط علامة على اول غرزة اشتغلها واخر غرزة اشتغلها في التزايد. دلوقتي هكمل غرز حشو لحد ما اوصل للماركر. وصلت للغرز اللي عليها ماركر الجنب التاني، هكرر نفس اللي عملته، هعمل تزايد في الثلاث غرز دول، كل غرزة فيها غرزتين حشو، وهعلم اول واحدة واخر واحدة. اول غرزة، التانية جنبها في نفس المكان، الغرزة اللي بعدها، اتنين حشو، واللي بعدها، اخر غرزة في التزايد هحط عليها علامة. دلوقتي هقفل السطر التاني. قفلة السطر التاني زي السطر الاول بالظبط، مع الفارق اني هقفلها في الغرزة رقم 2. السطر الاول بس اللي هقفله في الغرزة رقم 1. هبص هنا، دي اول غرزة عندي في السطر، لكن لسه ما عملتلهاش الحلقتين اللي فوق. دي تاني غرزة في السطر، ودول الحلقتين بتوعها. هدخل تحت الحلقتين بتوع الغرزة التانية من الظهر، والحلقة دي هسحبها لورا، هدخل تاني تحت الحلقة دي، وهعدي الإبرة من الحلقة اللي في الظهر، هشد الخيط. الحلقتين دول
بيمثلوا الحلقتين بتوع أول غرزة. دلوقتي هسحب خيط وأعدي من الحلقتين دول، وهاخد سلسلة كده. دي أول غرزة عندي، عملت الحلقتين بتوعها. هكمل باقي السطر غرز حشو لحد ما اوصل للجزء بتاع التزايد. دي اول غرزة في السطر، مش هدخل فيها تاني، هدخل في تاني غرزة. وصلت للغرز اللي فيها ماركر. التزايد بتاع السطر التاني هيبقى غرزة تزايد وغرزة فردي، غرزة تزايد وغرزة فردي، وغرزة تزايد وغرزة فردي، وهعلم اول غرزة اشتغلها واخر غرزة اشتغلها. اول غرزة هدخل تاني في نفس المكان واعمل غرزة حشو تانية. الغرزة اللي بعدها هعمل غرزة حشو فردية، اللي بعدها غرزتين حشو في نفس المكان، اللي بعدها غرزة فردي، غرزة تزايد، واخر غرزة هتبقى غرزة فردية وهحط عليها علامة. هشتغل الجنب ده غرز حشو فردية، وهكرر هنا نفس اللي عملته في الجنب ده، هعمل غرزة تزايد وغرزة فردي. هقفل دلوقتي السطر التالت، هيبقى زي السطر التاني بالظبط. هعيد الخطوة. الغرزة دي أول غرزة في السطر، لسه ما اتعملهاش الحلقتين بتوعها. دي تاني غرزة في السطر، هدخل تحت الحلقتين بتوعها من الظهر، هسحب الحلقة دي لورا، وهرجع تاني أدخل تحتها، وهدخل جوه الحلقة اللي لسه سحباها حالا. دلوقتي بقى عندي الحلقتين بتوع الغرزة رقم 1. هشد الخيط وأسحب خيط أعديه من تحت الحلقتين، وآخد سلسلة كده. طلعت للسطر رقم 4. السطر رقم 4 هشتغل غرز حشو فردية لحد ما اوصل لجزء التزايد. التزايد بتاع السطر الرابع هيبقى غرزة فردية، غرزة فردية، غرزة تزايد، وهكرر لحد ما اوصل للماركر. وهشتغل برضو في الجنب التاني غرز حشو فردية، وفي الجنب التاني نفس التزايد، هعمل غرزة فردي، غرزة فردي، غرزة تزايد. اشتغلت السطر الرابع والخامس والسادس، وهوقف التزايد لحد كده. عرض القاعدة بقى 32 سنتي، وطولها بقى 11 سنتي. لو حد حابب يشتغل مقاس أكبر من ده، هيزود عدد السطور وهيمشي بنفس النمط اللي اشتغلنا بيه. الجنبين دول عدد الغرز فيهم ثابت ما بيزيدش، الجناب بتوع الشنطة بس هما اللي الغرز فيهم بتزيد. هنمشي على نفس النمط. مثلا السطر الأخير السادس عملنا التزايد بتاعه غرزة تزايد وأربع غرز فردية. السابع هيبقى غرزة تزايد وخمس غرز فردية. الثامن
غرزة تزايد و6 غرز فردية، يعني كل سطر بنزود الغرز الفردية 1. وعشان نطمن ان احنا ماشيين صح، عدد الغرز ما بين الماركر والماركر في الجنب ده، ما بين الماركر، مش هحسب غرز الماركر معايا، العدد ده الصح بتاعه ان هو يقبل القسم على 6. والجنب اللي قصاده نفس الكلام. الجوانب من اول الغرزة اللي فيها ماركر لحد الغرزة التانية اللي فيها ماركر، الصح ان العدد بتاعهم يقبل القسمة على 3. دلوقتي هرجع للخيط اللي كنت سايباه في البداية، المتر اللي سبته قبل ما اعمل العقدة بتاعة البداية. هبص هنا، دول ال3 غرز اللي عملتهم تزايد في اول سطر، دي الغرزة بتاعتهم. هدخل الابرة واسحب الخيط ده، دي الغرزة اللي جنبها، هدخل فيها واسحب خيط واعمل غرزة منزلقة، وهدخل في الغرزة اللي جنبها، هسحب خيط واعمل منزلقة، وهكمل كده لحد ما اوصل لمكان التزايد التاني، ال3 غرز اللي في اخر السطر. الغرزة اللي جنبها هسحب خيط منزلقة. وصلت لاخر غرزة في السطر الاول، هشد الخيط وارجع اسحبه من ورا من الظهر، ودي كانت اخر خطوة في القاعدة. الخطوة اللي جاية من ناحية ظهر الغرزة هدعم القاعدة ببوري، وبعدين ابتدي اشتغل في الغرزة بتاعة الصدفة. دعمت القاعدة بالبوري، استخدمت ابرة كنفا مع خيط السنارة، وخيطت البوري كويس في القاعدة. قبل ما ابدأ في جسم الشنطة هعد الغرز بتاعة اخر سطر، الصح ان عددهم يكون قابل القسمة على رقم 6. دلوقتي هبدأ في غرزة الصدفة. الغرزة عبارة عن تكرار لسطرين، السطر التاني والسطر التالت، السطرين تقريبا نفس التكرار، الفرق بينهم بس بداية السطر ونهاية السطر. هشتغل دلوقتي السطر الأول. ال7 دي في السطور اللي فاتت كنت بعتبرها أول غرزة في السطر، بس دلوقتي مع غرزة الصدفة هعتبرها ارتفاع. السطر الأول ده الارتفاع، هدخل تاني جنبه في نفس الغرزة وأعمل غرزة حشو. بعدها هعد غرزة 2، هدخل في التالتة، هعمل تزايد 5 غرز عمود بلفة. بعد الصدفة هعد غرزة 2، هدخل في التالتة وأعمل حشو.
بعد الحشو هعد غرزة 2 وهدخل في التالتة اعمل 5 غرز عمود بلفة، وده هيبقى التكرار لاخر السطر. غرزة حشو، هسيب بعديها غرزتين، هدخل في التالتة هعمل غرزة صدفة، بعد الصدفة هسيب غرزتين وهدخل في التالتة واعمل حشو. هسيب غرزتين والتالتة حشو. هقفل السطر الأول، دي آخر صدفة في السطر، بعدها غرزة 2 وبعديهم الحشو اللي بديت بيها السطر. هدخل الإبرة تحت الحلقتين بتوع أول غرزة، غرزة الحشو من الظهر، وهسحب الحلقة دي لورا، عايزة الحلقة يكون طولها متوسط، هدخل الإبرة جوه الحلقة دي، الحلقة لوحدها من غير أي حاجة تانية معاها، وهرجع تاني أدخل جوه غرزة الحشو جوه الحلقتين، هسحب خيط، معايا حلقتين على الإبرة، هسحب خيط وأعدي من الحلقتين وهعمل سلسلة. كده قفلت السطر الأول وعملت أول غرزة عمود في السطر التاني. هعمل جنب غرزة العمود دي 4 غرز عمود بلفة في نفس المكان، دي هتبقى أول غرزة صدفة في السطر التاني. السطر التاني هيبقى عكس السطر الأول، يعني فوق غرزة الحشو هعمل صدفة وفوق الصدفة هعمل حشو. هسيب غرزتين وفي التالتة هعمل حشو فوق العمود التالت من غرزة الصدفة، وبعدين هسيب غرزة 2، هدخل في التالتة هعمل 5 عمود بلفة. وده هيبقى تكرار السطر التاني. فوق الحشو 5 عمود بلفة، تالت عمود في الصدفة هعمل فوقيه حشو. هقفل السطر التاني، دي آخر غرزة حشو
وده أول عمود. هدخل في الحلقة الخلفية بتاعة أول عمود وهعمل غرزة منزلقة، وتاني عمود هدخل في الحلقة الخلفية وهعمل غرزة منزلقة، والتالت نفس الكلام، منزلقة في الحلقة الخلفية. بعدين هعمل ارتفاع وهرجع تاني ادخل جوه الحلقتين بتوع تالت عمود، نفس العمود اللي ارتفعت عنده. هدخل الابرة تاني جوه الحلقتين بتاعة العمود رقم 3، هسحب خيط وهعمل غرزة حشو. كده قفلت السطر التاني وطلعت للسطر التالت. السطر التالت عكس السطر التاني، فوق الصدفة هعمل غرزة حشو، فوق تالت عمود هعمل غرزة حشو، وفوق غرزة الحشو هعمل صدفة، وهكرر لآخر السطر. اهي غرزة الحشو هعمل فيها 5 عمود بلفة. هعدي غرزتين وفوق تالت عمود هعمل حشو. قفلة السطر التالت زي قفلة السطر الأول، هدخل تحت غرزة الحشو الحلقتين من الظهر، هسحب الحلقة دي لورا، طولها هيكون متوسط، الحلقة بس معايا على الإبرة. هرجع تاني وأدخل جوه غرزة الحشو جوه الحلقتين، هسحب خيط معايا حلقتين على الإبرة، هسحب خيط وأعدي من الحلقتين وهعمل سلسلة، وهكمل باقي السطر زي السطور اللي فاتت. هعمل جنب العمود ده 4 غرز عمود تانيين، هتبقى أول صدفة في السطر، وباقي السطر هشتغل حشو فوق العمود التالت، وفوق الحشو غرزة صدفة. هنكرر السطر التاني والسطر التالت لحد ما نوصل للطول المناسب للمقاس اللي احنا شغالين. عدت السطر التاني والتالت لحد ما طول الشنطة وصل ل25 سنتي. دلوقتي هعمل سطر يفرد لي التمويجة دي. السطر ده هعمل على تاني عمود وتالت عمود ورابع عمود من غرزة الصدفة، هعمل عليهم غرز حشو. أول عمود وآخر عمود هعمل عليهم غرز نص عمود، وغرزة الحشو هعمل عليها غرزة عمود بلفة. أنا آخر سطر اشتغلته كان تكرار للسطر الأول، فهشتغل هنا فوق غرزة الحشو هعمل غرزة نص عمود. معايا حلقة على الإبرة حجمها متوسط، هدخل تاني جوه غرزة الحشو، هسحب خيط، معايا حلقتين، هسحب خيط من الحلقتين واخد سلسلة. بعدها أول عمود في الصدفة هعمل عليه نص عمود، تاني عمود وتالت عمود ورابع عمود غرز حشو. العمود الخامس هعمل غرزة نص عمود، غرزة الحشو هعمل عليها عمود بلفة.
وهكرر لآخر السطر. خلصت السطر بس لسه ما قفلتوش. الغرز عندي كلها بقت في نفس المستوى. السطر اللي جاي هعمل غرز منزلقة على كل الغرز اللي في السطر، بس قد ما نقدر نريح ايدنا واحنا بنعمل غرز المنزلقة، او نستعمل ابرة بمقاس اكبر. هشتغل بابرة مقاس 6.5 ملي عشان لما نيجي نكمل الشغل بعد كده ما يبقاش الدخول جوه الغرز صعب. اخر غرزة في السطر واول غرزة في السطر هدخل فيها على طول واعمل غرزة منزلقة، وهعلم اول غرزة عشان اشوفها بسهولة. خلاص السطر بتاع غرز المنزلقة. قبل ما اقفله عايزة نبص من قريب كده على الغرز. دي الحلقة الخلفية بتاعت غرزة المنزلقة، ودي الحلقة الأمامية. هنلف الخيط كده. دي الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية بتوع السطر اللي اشتغلت عليه غرز المنزلقة. دلوقتي هقفل السطر. دول الحلقتين بتوع أول غرزة منزلقة اشتغلتها، ودي الغرزة اللي اشتغلت عليها المنزلقة. هدخل تحت الحلقتين بتوعها، وبعدين هدخل في النص بين الحلقتين بتوع غرزة المنزلقة. هسحب الحلقة لورا، وهعمل ارتفاع. دلوقتي هشتغل غرز حشو على السطر كله في الحلقتين بتوع السطر اللي قبليه، مش على غرز المنزلقة، في الحلقتين اللي ورا. دخلت تاني في نفس الغرزة مع الارتفاع. الحلقتين اللي بعديها غرز المنزلقة هنا قدام، مش هتعامل معاها تاني. هقفل السطر. هدخل تحت الحلقتين بتوع غرزة الحشو من الظهر. هسحب الحلقة دي لورا، هرجع ادخل تحتها تاني من قدام. هنقفل زي ما كنا بنقفل السطور في القاعدة. هسحب خيط. دلوقتي هكمل بقية السطر حشو، وهعمل سطر كمان زيه، يبقى اجمالي عدد سطور الحشو 3 سطور. اشتغلت 3 سطور حشو. دلوقتي عايزة اعمل الجزء اللي بنخيط فيه السوستة. هتني الشنطة كويس بحيث ان الجناب عندي تكون كده من النص، وبالمزورة هقيس حوالي 5 سنتي من على الجنبين. هحط علامة، والناحية التانية نفس الكلام.
قبل ما اشتغل هعد الغرز في الجنب ده وفي الجنب التاني، وهخليهم قد بعض بالظبط. هغير مكان الماركر، يعني ممكن ازود غرزة او انقص غرزة، المهم يبقى عندي الجنب ده، الجنبين دول قد بعض، والجزئين اللي من على الجنب برضو قد بعض. عديت الغرز، غيرت مكان غرزة واحدة بس رحلتها. دلوقتي هعمل كل غرزة ماركر منفصل. وبخيط جديد هدخل هنا من اول الماركر، هدخل في الحلقة الخلفية بس، هدخل الخيط وارتفع سلسلة، هشتغل غرز حشو على الجنب ده لحد ما اوصل للماركر التاني في الحلقة الخلفية بس. ده ارتفاع، هدخل تاني في نفس الغرزة، هعمل حشو السطر كله في الحلقة الخلفية. وصلت للماركر التاني، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهعمل سطر تاني من غرز الحشو بس في الحلقتين لحد الاخر، وبعدين ارتفع واشتغل سطر تالت. وفي الجنب التاني هعمل نفس القطعة اللي عملتها هنا. ده شكل القطعتين بعد ما خلصوا. هركب السوست عليهم في النص. دلوقتي هرجع بالخيط الاساسي اللي كنت شغالة بيه، هعمل سطر من غرز الحشو في الجزء ده، هعمل غرز الحشو في الحلقة الأمامية بس لأن الخلفية خلاص اشتغلت فيها. من على الجوانب هشتغل في الحلقتين عادي، ونفس الكلام من الناحية التانية هشتغل في الحلقة الأمامية بس، والركن التاني هشتغل في الحلقتين. هشتغل سطرين كمان من غرز الحشو في الحلقتين، السطر كله في الحلقتين. هيبقى عندي إجمالي عدد سطور الحشو 6. هقفل آخر سطر في الشنطة، هقص الخيط بتاعه، بعدين هدخل تحت الحلقتين بتوع تاني غرزة، هسحب الحلقة دي لورا وهشدها كلها. بعدين هاجي هنا عند آخر غرزة، هدخل تحت الحلقة الخلفية من الظهر، الحلقة الخلفية بس، وهسحب الخيط كده. السطر خلص. آخر خطوة في الشنطة هتبقى تركيب الإيد. هجيب الإيد وأثبتها في نص الشنطة، هعد من أول هنا
الجزء الداخلي بتاع الإيد هعد قصاده فيه كام غرزة من الشنطة. طلعوا حوالي 12 غرزة. هشتغل على الإيد 12 غرزة حشو، وبعدين أرجع أشبك الإيد في الشنطة بغرز منزلقة. الأول هثبت الخيط على الإيد، هعمل عقدة وهعمل عقدة تانية، هدخل الإبرة في العقدة التانية وهقفل. هشتغل دلوقتي غرز حشو على الإيد. من جوه الإيد هسحب الخيط بالشكل ده، معايا حلقتين على الإبرة، هسحب خيط وأعدي من الحلقتين. تاني غرزة هدخل من جوه الإيد، هسحب خيط معايا حلقتين على الإبرة، هسحب خيط وأعدي من الحلقتين. هكمل بنفس الطريقة لحد ما أعمل 12 غرزة. اشتغلت غرز الحشو على الإيد، دلوقتي هشد الخيط حطيت علامات مكان ما هركب الإيد. هاجي هنا عند علامة البداية، الإيد هركبها تحت الجزء اللي عملته للسوستة عشان ما يبانش التركيب بتاعها. هاجي هنا مكان البداية من جوه، هدخل الإبرة وهسحب الخيط ده لورا، الغرزة اللي جنبها هدخل الإبرة واسحب الخيط ده تاني لقدام، بس مش هسحبه كله، هسحب حلقة منه. هشيل الماركر عشان دلوقتي هدخل الإبرة جوه أول غرزة على الإيد، وبعدين الغرزة اللي تحتيها على طول، هسحب الخيط من الظهر وأعديه من الغرزتين، وبعدين أعمل منزلقة. وبعدين الغرزة اللي بعدها هدخل في تاني غرزة على الإيد، وبعدين الغرزة اللي بعدها هنا في الشنطة، دي آخر غرزة اشتغلتها، هدخل في اللي بعدها، ومن ورا هسحب خيط وأعدي من الغرزتين وأعمل منزلقة.
هكمل كده لاخر السطر. الغرزة اللي بعدها وتحت الغرزة هسحب خيط هشتغل لاخر غرزة منزلقة في السطر، وهسحب الخيط كله. دلوقتي هدخل جوه نفس الغرزة دي من الظهر وهسحب الخيط كله لورا. دي كانت اخر خطوة. هركب الايد التانية بنفس الطريقة. ركبت الايد التانية بنفس الطريقة وزودت سطر من الغرز المنزلقة عشان الغرز ما توسعش مع الاستخدام. خيطت السوستة في الجزئين اللي عملناهم. بكده الشنطة خلصت. يا رب يكون الشرح عجبكم. لو واجهتكم اي مشكلة في تنفيذ الشنطة او في اي جزئية في الفيديو مش واضحة سيبولي الاسئلة في التعليقات وبإذن الله اوضحها. سلام.